أنا كيلاني العماري، نشتغل في شركة الكهرباء من سنة 1992. في أثناء شغلي تعرضت إلى إصابة في الكهرباء، يعني الإصابة هذه أدت إلى خسارة طرف العلوية. وربي يرزقني ب4 أبناء، بنتين وطفلين. كان متقبلين الموضوع، يعني كل مثلا كل شخص، كل طفل ينوض شوية هيك يفهم، يقول لي بابا وين ايديك؟ نسيتنيش يا بابا. فخذوه على الوضع، يعني عرفت. والله كل واحد وكل واحد، واحد يوكل، واحد يشرب، واحد بيسلت الشعر، واحد بيمشط اللحية، يعني كل واحد يدير في شيء، يعني عرفتوا. والله إن شاء الله، يعني لو إن في أطراف صناعية حتسهل أكثر، يعني ممكن حاجة أو اثنين تقدر تقضيهن بنفسك، يعني عرفت. ما فيش داعي تكلم شخص أخرى ولا تعال يعني، أو ولدك، أو مرات تقعد بروحك أنت يعني. اتصل بيا قال لي أنا باشمهندس خالد سليمان البرغثي، وقال لي أنا حصلت رقم تليفونك من المعاقين، وقال لي بنتعرف عليك، وقال لي على أساس إن إحنا نبي نديروا مؤسسة، بنديروا أطراف صناعية ونبيك تقعد معايا، عرفت، كعضو. قلت له عادي، ما عنديش مشكلة، أنا حاجة في سبيل الشريحة هذه المبتورة وكذا. قلت له ما عندناش أي مشكلة، واللي بيا بيك يعني. السلام عليكم. شو حالك؟ طيب. شو الجو؟ شو اخبارك؟ شو الاخبار؟ شو امورك؟ شو الجو؟ باهي الحمد لله رب العالمين. شو دايرين؟ شو اخباركم؟ هي مؤسسة أبحاث تأسست في شهر 7 في 2017 ك social enterprise، كمؤسسة اجتماعية، ومستهدفين بالأساس ذوي الاحتياجات الخاصة من فئة مبتوري الأطراف العلوية. عندنا هدف نبي نوصلوا له خلال سنة 2020، إن نركبوا 500 طرف إلكتروني للمبتورين على مستوى ليبيا بالكامل يعني. طبعا باش تصنع اليد تبي تمر بثلاث مراحل، هي ثلاث مراحل هذين الأساسيات في اليد، يعني هي الثلاث أجزاء المكونة الرئيسية. أول جزء اللي هو الميكانيكي، إنك كيف تصنع اليد بطريقة ميكانيكية. ثاني لا، ثاني جزء هو شنو؟ هو اللي مسؤول عن الدوائر الكهربائية اللي في اليد، اللي بحيث أنها تحرك الجزء الميكانيكي. بعدها في العقل الإلكتروني ولا الذكاء الاصطناعي اللي هو اللي يقرأ الإشارة متاع الدماغ اللي جاية للعضلة وبعدين يحرك بها اليد. بالنسبة للمبتور بعد إصابته الإشارات الكهروعضلية ما زال يمشن العضلات بالرغم من البتر، فلذلك أول مهمة هي استخلاص إشارة كهروعضلية وإرسالها للمعالج وبرمجة المعالج على أنه بمجرد ما تمشي إشارة معينة للعضلة نسكر يد أو نفتحها مثلا كمثال. يعني أصعب شيء تحين الإشارة تحديد الموقع اللي نحطوه فيه الحساس على العضلة، فلذلك نقعد نحط مثلا حساس على العضلة بتاع الكيلاني ونجرب هل صار منها أو لا. طبعا في البرنامج حتبان عندي الإشارة هل هي تمام أو لا، الموقع ممتاز أو لا، ونقعد كم مرة نغير. هو على الأغلب كل ما نجي في نص العضلة يكون أحسن. احنا اقصى حاجه نحاول ان يكون المعالج يقدر يكون المعالج يخلينا نديروا كم وظيفه في نفس الوقت، ونقدروا بمجموعه الاشارات البسيطه اللي نقدر نقروهم من اليد ان نديروا بين كم اكثر من وظيفه. وطبعا تكون حتى المرحله الثانيه هي نعلقوه بال mobile application بحيث يعلمه كم ما زال في البطاريه من شحن، وكل الحركات هذين مش يقدر يحددهم. يكون برنامج احترافي يعني ينافس الشركات الاخرى. هو التصميم معتمد على اشياء واجدة، منها هل هو قابل للطباعة او لا في الطابعه. طبعا ما زالت تقنية حديثه وعندها limits واجدات، فضروري واحد يراعي شن هي تقدر تطبع وشن لا. وبرضه نراعي في الشكل كيف يكون في النهاية، تبي شكل يكون كويس، وبتراعي الحجم، لازم يكون الطرف ياخذ مساحة أقل مساحة ممكنة، وبتراعي آلية الحركة بتاع الطرف هل يصير منها أو لا، وكيف يصير interaction بين الطرف هذا والطروف الأخرى ما يكونش فيه اصطدام وحاجة زي هيك. وحاجة أخرى مهمة جدا اللي هي أن يكون منتج آمن بعد يطلع في النهاية، ما يكونش فيه أعطال، وهو طرف يعني يستخدم فيه الشخص الزبون يعني، فضروري يكون راعوا فيه الأمان بشكل كبير يعني. واجهنا بعض المشاكل في التمويل، لكن بفضل الله يعني حصلنا بعض الشركات، من ضمنهم شركة ال National Instrument كانت أول من مولت المنتج الأول اللي حيطلع قريبا إن شاء الله. نحن عندنا باع طويل أكثر من 40 عام في هذا المجال في هذا التخصص. نحن على تم استعداد أن كيف ما عرضنا في المؤتمر الأول الدولي للهندسة الكهربائية وهندسة الحاسوب، وتواجد شباب مهندسين أكفاء مثل الناس اللي في سيد مهندس خالد شركة الأبحاث، ومدين يد العون، وفعلا نحن تواصلنا معهم وقدمنا لهم أول منتج، وهم حيتم بإذن الله تدريبهم وحيتم صقلهم ومعرفة كل ما هو جديد في هذا البرنامج. تمام.